لعبنا، يمكن انطينا خطا بالبدايه، الفاول اثر علينا، ردنا نرجع بالمباراه، لكن اعتقد اليوم الحكم هواية اذانا بالفاولات، كان لنا فاولات هم كان من الممكن ينطينا اياهن، واعطى اكثر شيء فاولات لهم. يعني تعرف اللاعبين، عندنا لاعبين قليل الخبره، لكن الحمد لله والشكر الان عندنا فريق للمستقبل. شو اللي كان ينقص اليوم حتى ان المباراة تكون عراقية؟ والله شوف، قلت لك هي ترى لعبه عن لعبه، يعني يزيد الضغط على اللاعبين، وتعرف انت لاعبينا كلهم صغار. كان المفروض من البداية ندور كوره، كنا يعني شوي عندنا بعض الاماكن، اعتقد ان شاء الله يعني تنحل هاي بالمستقبل. يونس، بشكل سريع، يونس مستمر لخدمة المنتخب العراقي؟ اكيد مستمر، وين اروح يعني؟ لا تروح، خليك معك. عندكم بالخليج لاعب مثل الامكانيات يونس محمود؟ يونس، عندكم بالخليج امكانيات يونس محمود؟ يكفي انك ما عندك نادي ورجعت لعبت في المنتخب وفت. انا اقول لك، مو انا دائما يسالوني، خاصة هسه من بس عارف غلطك عندي، ما تسالني سؤال. حبيبي لا بالعكس، بس قل لي اذا اكو لاعب عندكم بهالعمر ويلعب هيك يقدم، فارفع له القبعه، لازم الناس ترفع القبعة لان احنا دا نلعب من قلب. شفتنا حبيبي، لا بالعكس، تعرف كرة القدم عطاء، هاي اللي تشيتها ترى مزح، بس كرة القدم عطاء، اللي ينطي يبقى يستمر، صحيح لو لا؟ يعني انت ما تريد تقول واحد بطل، الحمد لله والشكر، انا يعني على قد الامكانيات دا اقدم الفريقي، واتمنى من رب العالمين يعني اللي اقدر اسوي للمنتخب اسوي. كلمة الجمهور العراقي نهاية. اقول الجمهور العراقي hard luck، لا تزعلون علينا، هاي كرة القدم، الحمد لله والشكر. المهم عندنا فريق ان شاء الله المستقبل، الان عندنا تصفيات كاس العالم مهمة قادمة.